وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. الله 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 الله. أحسنت. صدق الله العلي العظيم. أحسنت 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 أحسنت. ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله بكم. ما شاء الله. خب محمد الصادق. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. أحسنت أحسنت ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. محمد من باكستان. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. السلام عليكم. عليكم السلام. Question. Oh, could I please get a gift from Karbala? gift میخواد. Give me a gift. هدیه میخواد. دیده که تو بلدم نه عربی بلدم نه انگلیسی. آقا دیده شما هدیه میدین از شما هدیه میخواد. یک هدیه از کربلا عزیزم. من های العین من های العین. این فارسیش. اینو دیگه نمیتونی